اروح نوري لك الغبرة شا دير. هذه اللي راكم تشوفوا فيها قتلت خمس، بنتها عندها 5 سنين بالخدمي، قتلتها بالخدمي. طاو 35 عام. كان تجيب صاحبها عندها للدار، يطيروا هكا، يطيروا، يشموا غبرة وكاع. صاحبها يقولها بنتك راهي dérangée، تقعد تبكي وكاع. ما عليناش، كانت كل خطره تنوض تصوتها وكاع. كي جبدوا ال corps تاعها، كيما نقولوا كي جبدوا ال corps تاعها، عرفوها بلي كانت تصوت شحال من خطره قبل ما تنقتل. وواحد الخطرة كانت غير وحدها في الدار هذه، طاحت لها الغبرة وبنتها قاعدة تبكي، طاحت لها الغبرة وخاكت فيها علينا بلا ما عباد. قد خدمي قاعد تدق في بنتها، تدق في بنتها، تدق في بنتها، تدق في بنتها، تقاست هكا وطلعتها لواحد الغابة كيما شفتوا الدولة كي طلعوا، دفنتها تما وكملت الحياة العادية تاعها normal. كي لقاو ال corps تاع هذيك البزه، داوه داروا لها l'autopsie، لقاو بلي هذيك البزه شحال من خطره كانت تنضرب وكاع. جابوا امها، سقسوا فيها، يدوها ويجيبوها، يدوها ويجيبوها. وهادو قارين علم النفس وكاع، الدولة تاعهم كاع اي دولة قارية علم النفس. خرجوا لها الهضرة الاخرى، صاي ما بقاتش كيش دير، بلعوا لها. قالت لهم ها كيفاه ها كيفاه. عطاوها 35 عام، وصاحبها ما كانش حاضر معاها في قتيله، بصح كان حاضر من قبل. كانوا يضربوا البزه خاطر كانت تنرفيهم، تخليهم يريحوا نيشان. عطاوها 15 عام. ها الغبرة واش دير.